واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم لاباس. نوضوا نوضوا. راح لي صوتي، واقسم بالله غير دعوتكم مستجابة. طحتوا في ساعة الاستجابة. ها كون دعيتو كالشكاره دراهم ماشي خير، دعيتو عليا باش صوتي يروح لي. تلمو صراتكم. نوضوا اليوم الجمعة وما نعيتو. قسما بالله غير دعوتكم خلاص راح صوتي. imaginez سافرت بزاف، اكثر من 4 طيارات aller-retour. صوتي راح، راني نحوس على صوتي دوكا جيت نطيب. المهم راني راح نطيب، راح ندير طاجين تاع الدجاج. فهاد الطاجين تاع الجزائر الله الله راح نديرو بالبنه. شوفوا تبلت الدجاج وجدتو متب الله الله، درت له الرند لداخل، درت له الثوم، درت له كاع les épices، في الكحل، الملح، كلشي. توكل دوكا نار هادية ويلا نبداو كيما يقول لك نديرو الطاجين ديالنا هكا على نار هادية. نديرو شوية الزيت هكذا شوية، ونديرو معاها السمن. هاوليك السمن، ندير شوية تاع السمن هكذا، خليها هكا على نار هادية. وطبعا اكيد دوك يسخن شوية ندير له البصل مع الثوم. ما تضحكوش على صوتي البنات، ما تضحكوش، راني صح صافولك ولا لا والله غير. ودوك مورا ستوريات تاع الطياب نحكي معكم بزاف حاجات، بزاف بزاف بزاف. ها شوفوا البنات كي بدا شوية الزيت مع السمن يغلي، ونديرو البصل تاعنا مع الثوم هكذا. الله الله البنات، كما على بالكم بلي انا طيابي طياب العجايز تاع بكري. ها يديا تاع العجايز تاع بكري طيابي. شوفي ماماي على الطريقة تاع بكري بكري بكري، فهمتي؟ هذه هي. نخلوه شوية هكذا يسخن الله الله، ونحطوا له الدجاجة، نحطوا له الدجاجة هذه كيما راكي تشوفي هكا الله الله كيما راكي تشوفي. ها شوفي الدجاجة ديالنا. ودوكا واش نديروا لها؟ نقرب شوية هكذا. دوكا واش نديروا لها؟ نديروا لها طماطم العلب هكذا كيما راكي تشوفي، ونخلطها هكا، نخلطها كامل هكا. ماذا بيا نخلطها بيديا، تعرفوا ماشي سخون الطاجين، كون راني تعرفوا هكا غنجق غنجق، تعرفوني نحب نغنجق. هكذا هكذا ايوا كيما راكي تشوفي مليح. نزيد ثاني هكذا ندخل داخل الدجاجة، شوفي هكا، شوفي هكا كلشي مع بعضه. وكي تمرقوا البنات مرقوا بالماء السخون هكذا. ومن بعد واش ندير؟ كي نكمل ندير لها البطاطا. قلت لكم كي نكمل كلش ندير لها البطاطا هكذايا. كندير les épices، هامليك les épices تاوعي كامل نديرهم هكذا voilà. نزيد لها الملح voilà، عينك ميزانك يا مدام هكا، وخليها تتقلى. وشنو هو سر الطياب البنين؟ كيما نقول لكم التقليه. ما نقدرش نعيط البنات، دعوتكم مستجابة. روحي دعي كاش حاجة. ماما دعوتكم مستجابة يا مدام. ذا شو تبغي؟ ذا شو راه كيف هذا هنايا، هذا اللي جوي هنا. OK دوك نجي عندك broken معناتها تكسر. دوك نجي ماما، خليني نطيب، خليني نكمل نطيب صح. هاي هكذا. بعدك كي ما نطيبش كي يجي وقت العشاء تاكلي شعري كيما تقولنا ماما، تاكلي الشعر. هاهي دوكا هاوليك الطاجين تاعنا، ها هو ياك مازال ما وجدتش bien sûr. هذا وين حطيته. عندي الخرديشن هذه دوك نكملها كامل ونروح نقعد معاكم باش نقصروا ياك. باش نوريكم واحد la circulation الزحمة تاع les heures de pointe في دبي. شوفوا الزحمة، يعني la circulation تاع les heures de pointe في دبي. شوف واو. يا ودي ما عندكش، ما عندكش ودي تحطي البيضة ما تبانش ما تتكسرش. Circulation راني هاد الجهه، وهاد الجهه، شوفي شوفي هاد الجهه، شوفي فوق ال pont، شوفي فوق ال pont. ماشي غير وين تسكني كاين circulation، بالك تزيدي تلومي. ومن هنا نستنتج هاوليك train المترو، ومن هنا نستنتج في كل دول العالم كاين الزحمة، circulation بالانجليزية traffic. Oh my god, there is a traffic. نتعلموا شوية انجليزي. Circulation, traffic، الزحمة في كل دول العالم. فما كان لها نزيدو ندمروا على بلادنا مسكينه، ديما نقولوا ليها oh ال circulation بلادنا غمه يا سيدي. لا لا بلادنا شابه، circulation في كل دول العالم. يلا هيا معايا نقصروا. بعد ما تكمل شغلها المرأة الجزائرية البنات، شحال شريانت تخرجي لابسه corset، ماشي لابسه باينة هذيك كرشي هاي باينة، بصح راحت لي اللي كنت نرفدها هكا. شيانت فخورة بنفسي، فخورة فخورة. المهم بعد ما تكمل المرأة الجزائرية الشغل تاع دارها لازم لها skin care لوجهها. هما ما نستاهلوش نديرو skin care، ما نستاهلوش نتهناو ب la peau تاعنا ونفرحو ونشعروا بالانتعاش. La marque Qualiderme هذه اللي راكي تشوفي فيها قدامك يا madame، c'est une marque algérienne بمعايير عالمية، بزوج دورو يتباعوا عندك قدامك قدام دارك. يعني la marque Qualiderme خمت على السعر لانه على بالها بمقدور المراة الجزائرية، صح. و la marque Qualiderme خمت كذلك. شوفوا هاد ال heels، heels معناتها les talons، شوفوا les talons les heels صغيوطين. Bon بيدمان le masque يخدم مليح في وجهي، نروحو نلعبوا شوية مع بنتي. What is this Diana? Shoes. What is this? Max. Max. Mask. Max. Qualiderme. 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 Oh my god, you know it's Algerian. Algerian. It's Algerian brand. Algerian brand. Yes, where are you from? From Algeria. Algeria. ما قال شوف نلبس لها السبيط تاعها. Give me your foot. Give me your foot. يما يصغيوني تقولوا يما رجلين بلا، رجلين بلا كي تاع باباها الله يرحمه، رجلين بلا كي تاع باباها الله يرحمه. واش حبك وقت كي نجي ندير story تجيك الحب. But it's time to sleep. I don't want to sleep. No, you have to sleep tomorrow school. Okay. لازم. راهي 6:43، راهي 6:45، لازم ترقدي. Okay؟ شنو؟ نمشي نفراشك. والله قولوا لي على قداش يرقدوا ولادكم، جيتكم بالله على قداش؟ انا 7:30 maximum لازم يكونوا خوشو بوشو، surtout وقت المسيد في ال week-end نخليهم، week-end نخليهم هذيك نقولوا 9، كي نسافر نديروا شوية داكشي ديال رايهم. يديروا شوية رايهم بصح يديك عليهم بساعة برك ماشي بزاف. هذا parce que يعياو ينوضوا بكري، ينوضوا على 6:30، كيما هادي على 5:30، الاخرى تنوض على